انا في الحومة ندور، عملتي صاري من معروف نفلي مصمود، العبد لله فقير. حتى جاني تليفون وسألوني وينك، عندك خوك وبرشا فلوس واملك مستنينك، نتقابلوا في الامارات اجا ونحكيلك، دولارات وعقارات بوك اللي مخليلك. بدات الرحلة بحكي ما احنا وفات المحنة، من الحيط فرحنا طلعنا الفوق من الفقر ارتحنا. والعب يا زاري وغني توا نصرف متهني، شايخ كل تحت بجني كور بالماني ماني. والعب يا زاري وغني توا نصرف متهني، شايخ كل تحت بجني كور بالماني ماني. بالدولارات عبينا بالدولارات، بالدولارات وملاكي في الامارات، بالدولارات عبينا بالدولارات، بالدولارات زيد خويا في الامارات. فوق من بوكو مش شوية وسي طيب مش صافي النية، اميرة اللي تمنع فيا وانيس خويا لاهي بيا. تفرجت وتفهم الحكاية ما زالت 2000 رواية، خليهم للحلقة الجاية ركز وخليك حذايا. Oui. ايش بيك يا بابا تغزلي على جنب؟ تعاركنا هاي. يا هو يخدم في مخه. ما هو صاحبك الطيب. ما اللي خلطت تبع فيها الطيب، مش خلطك انت الطيب. باهي يا بابا باهي. يا اخي مش انت قلت لي ما تعطي ثقة في حد؟ وين نعرف عليه انا خويا مش كيما العباد الاخرين. باهي يا بابا تنمشي الرضي باهي. بالله بابا باش السؤال توا سيور انت بونا، انت بدن وخشين وانا بطي بالكرش وهو مربع وقصير، شنو حكايتك يا بابا؟ شنو على حالك؟ يضحك عاد تمشي من بعد باهي. أنا سمعتك وما قصيتش عليك. سي زوز خواتي تعاركوا مع بعضهم راه. وانا وياه ما نحبش نتعاركوا على حاجة هكا. ما يسالش يا ما خسر حتى شيء، خذ بخاطري وبدل كل شيء باسم انيس. ما نجمش، هذه وصية وفيها برشا اجراءات. وما نعرفش كان عندي الحق ولا لا. انا désolée je peux pas faire ça معناتها. اميره ما يتبدل كل شيء انت، يا انا باش نتنازل على كل شيء. شو معناتها؟ معناها اي حاجة نكسبها واي حاجة باسمي باش نتنازل عليها ان شاء الله، حتى الواحد في الشارع. انا مانيش نتاع البلاصة هذيا والعيشه نتاعي اصلا غلطه وفديت ونحب نروح، واصلا بلاصتي بحذاكم غلطه انا. هكا معناتها تمشي وتعطينا بظهرك وتخلي خوك وحده. الو انيسة، يجاني توا. لا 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 توا يجا. منا تعرف قاعد نكنبسلك في فلة تدخل منها الأنس. لو كان يتحقق ال plan الأمور تطلع صحيحة، أنيس ياخذ التوكيل وتقدح بيناتهم وهنا نبقاو فرايجية. اش قولك؟ وشكون قالك اللي أنس باش يمشي معايا في الخط؟ ليش؟ ليش ما يمشيش معك في الخط؟ الزين والقد ما يمشي مع حد؟ بالعكس أنس استانس دبي بالرياقات والشيخات والفلوس، ما بعد اللي يخمم باش ياخذ حقه، ووقتها تشعل النار بيناتهم، تصير أول حرب عالمية ما بين زوز أخوة. وانتي وقتها شنو ناوي تعمل؟ ايواش مش تولي لي بحاثة كل مرة تسألني وانا نجاوب؟ الأمور هذه سرية وما نعرفها كان أنا، donc top secret. انتي شنو وينا؟ أنا وانتي رانا محسوب في مركب واحدة. مش صحيح. انت في المركب اما انا في الطيارة. باهي، وكان المركب نتاعي غرق نلقى بلاصة بحذاك في الطيارة؟ ونسيت ما قلتلكش اللي الطيارة فيها كرسي واحد بتاع ال pilote، وانا ال pilote. معناها من توا تبدا تتعلم في العوم. اللاعب الذي استدعي في تشكيلة اسبانيا، بينما هنا فرصة للاتلتي خطيرة، تاسيو قريبة كانت. الو. في مباراة رقم 200 على الصعيد. هاني نستنى فيك، مانيش خارج. تبطاش. بالمناسبة بهدف في شباك الشباك. لينو يحاول ان يمر، لينو في كرة ما زال سامويل في عندك شعور؟ كاد ان يفعلها الهدف وكاد ان يحلق بهم. كرة طويلة باتجاه فيرمين، تسلل غير موجود، فرصة خطيرة، هذه جول، هذه جول. والله غريبة، واحد يموت بالكحة وخوه الكبير يتفرج فيه. عملية مرور، تقدم وصول ليفا، ليفا عرضية، الله فعلها. ها هو ذا يا خويا القصير، شديته في البلاي البارح بميسي، اقسم بالله البارح هبلته. تصورني يدي فاش تعمل يا ولدي؟ تدلك معاك يا نحيب. لازم كذب على العباد. يا مانيش نكذب، شديتك بميسي هبلتك البارح. جواو فيليكس يسجل في مرمى الاتليتيك. اسمعني، اعطيني commande لحظة. شابي والحديث يتواصل. استاذ طيب، انت لهلا ما عملت شيء من اللي اتفقنا عليه. وانا بصراحة بلش حلمي يطوش. استاذ عزيز، اسبوع فقط والصفقه تم. اسبوع كتير، 3 ايام وكل شيء لازم يكون جاهز. 3 ايام عندي برشا مشاوير ما نجمش. ما لي علاقة. انتبه، أنا نفذت كل شيء طلبته مني ولهلا ما أخذت منك شيء. لا تخليني أورجيك العين الحمراء. هذا نعتبره تهديد، ما يصيرش بيناتنا. باينتك أنت عم تلعب بديلك. إن شاء الله أكون غلطان. مثل ما خبرتك، 3 أيام ولازم يكون كل شيء جاهز. سلام. سلام. صح عليك يا أنس، اللي حطيت ساقك في الشركة الدنيا كلها تقلبت. أما أنا فرحانة برشا اللي انتوما تسامحتوا مع بعضكم franchement. حتى انا ومش تسامحنا كهو انا ونيس، تفهمنا على حاجة اخرى. تفهمنا اللي سي طيب لازم يمشي في مخه اللي النيابة ولات باسم انيس، اللي انا وخويا مازلنا متعاركين، وانا وياك زادا متعاركين. اللطف علينا من العرك، ان شاء الله ديما جونا باهي. طيب. اش معناه؟ اش معناه؟ معناها احنا ماناش متعاركين، متصالحين. متصالحين يا عيون الحلوين اللي كلك فيتامين. ما باقي ما فهمتش يزي بالحق، قولي شنو معناه؟ اش معناها؟ اي اش معناها؟ معناها فما حاجة في مخي قاعد نتكتك فيها، كان مشيت صحيحة نقول لك على اللي في مخي وعلى اللي في قلبي وعلى اللي في جودي. عيط لي؟ Sûre؟ Certaine. ما تقوليش مسوين؟ ما يهمنيش فيه. تعرف ملي تعاركت معاه ما روحش للدار. تعاركتوا عركة؟ عركة كبيرة ياسر. اسمعني يا أنيس، هو كلمة يقولوها معناتها لو كان جا الخو ينفع خوه ما يبكي حد على أبوه. صحيح. أما أنت وسع بالك مع أخوك، اقف معاه، ما كانش الشركة باش تديها بيناتكم. ماهوش فاهم شيء. مش فاهم شيء، عكا ما يفهمش في البزنس. وليت كي تعاركت معاه بان على حقيقته. انت وسع بالك، خليك مركز على الخدمة نتاع الشركة. كيما ابوك الله يرحمه كان فايق بيه. نعرف، كان يحكي لي عليك بالباهي الله يرحمه. الله يرحمه وينعم. باهي سي طيب، صحيح تو وقتاش نرجعوا للعقارات نتاعنا والصفقة نتاعنا؟ شوف يا انيس، انت من الصغرى وانا نتبع فيك، فهمتك، يحطوك على الجرح تبرة وتفهم في البزنس، معناها انت خليفة بوك في الشركة، الرجل المناسب في المكان المناسب. تعرف سي طيب، يعطيك الصحة، انت فايقتني على روحي. اما شوف البلاصة هذه ماهيش متاع حديث، نجم اي واحد يجي ولا يسمعنا، يلزمنا نحكيو à huis clos. وين مثلا؟ في برطمان بالبلاصات نتاعنا، هذاك ما نستقبل فيه كان الناس المهمين اللي كيفك. متفاهمين؟ متفاهمين. واضح سي طيب. في بالك ان امير الوصية توا مريضة، المفروض نكون معاكم كي تحلت، هذا اجراء غير قانوني. سي طيب انت وقتها كنت مسافر، اش تحبني نعمل؟ ليك انت في بالك نهارتها اللي باش تحل، علاش ما علمتنيش؟ راني جيت نجي. وانا في باليش اللي سي انس باش يجي قبل الوقت، وزاد سي بالحسن هو اللي حب يحل الوصية قدامه على خاطر فيها اجراءات. باهي، اللي فات مات، ما نجمش نشوفها توا الوصية. من حقك سي طيب bien sûr، اما نستناو سي بالحسن تو يفض لنا المشكل هذا. يعني انا باش نقعد نستنى بالحسن؟ قاعدة تفهم فيا توا أميرة؟ توا الطيب بين النية نتاعو، شنو هو اللي يحب يعمله؟ أنت أول ما تفيق بال rendez-vous جيت تعلمنا، وأنا وأميرة تو نتصرفوا. باهي، تو نتكتكها أنا وأنس، وزدت قلت له اللي بدلت التوكيل، وأنا وأنس متعاركين وعنده برشا مش بايت في الدار. أنا حكيت معاه أنس سلام، فهمتوش وين يحب يوصل، هذا بيسترك هو. أنا مانيش فاهم، تو هو كي يسألني ويقول لي علاش ما هبطتش، اش باش نجاوبه أنا؟ قل له أنس ما خليكش، ووكل كرموسه في بلاصتك، وأميرة باش تركح له ال contrat نتاعو، هكا أنس قال لي. أنا نعرف اللي أنس يتكتك، ما مانيش فاهم شنو اللي في مخه، en tout cas هو قال لي بعد باش تقابلوا في الشركة. ما يلزمش المشاكل هذوما كل تبعدنا على الخدمة، c'est pour ça يلزمني نمشي. ليه؟ استنى استنى، هزني معاك، يلزمني نمشي معاك، واش خاصك نلقاك الطيب غادي، طيح لي قدري بكري. حشيك أستاذنا، وخاصة بالبابيون تاعك اللي كبرت معاك. تتذومر بابيون، هاي هاي نمشي. انا معاك في اللي قلت لي عليه الكل، واللي باش تقولي عليه انا تو ننفذه. فقط نحبك تفهمني شنو تعمل. تهنى maître، صدقني نعرف روحي شنو نعمل، تخافش. يا اخي اميره وين؟ ظهري مشيت بقضية. قلت وينها؟ الحقيقة لا. ليش نسألك يا maître؟ البلاصة اللي تسكن فيها امير نجم نلقاو دار غاديكا؟ هاي كان وجهك نلقالك، اما لشكون؟ لي انا، لي انا وخوي. خوي نحبوا نقلوا من الدار اللي احنا فيها. وعلاش تحبوا تنقلوا انت وخوك؟ اي علاش؟ خاطر اميره دارها قريبه للخدمة، وانا نحب نولي نسكن قريب للخدمة باش نولي نجي بكري هكا. دار اميره اقرب للخدمة. مالا انس نعلمك اللي داركم انت وخوك اقرب للخدمة من دار اميره. والله؟ ايوه دارنا احنا اقرب. ايوه ريت واحد قد معاش في دبي ما حفظيش، تمهمش دبي، تمهمش. تمهمش. هي دبي اللي تمهمش؟ ما هي دبي اللي تمهمش، اش تقصد؟ اش بيه؟ ما بيه شيء وما نقصد شيء déjà. ومواتيتك هي راي بصراحة. قل والله، والله العظيم هذاك اللي حسيته من اول مرة شفته، حسيت روحي مرتاح معاهم، ما يهمني في حتى شيء. راهو ريت مادامني انا مرتاح عادي، اي حاجة عادية. نحكي على ال costume انس. اي ال costume، نحب ال costume، حلاها موتيتني تهبل. صحيح موتيتني ال costume. اي اسمعني، موتيتك وتهبل زاد، اما نحبكش تهبل برشا. موضوع اميره مضمن عليه، انساه من مخك جملة، واضح؟ ايش بيك مدخل هذا في هذا يا اخي؟ انت ايش بيك؟ انا فاهم وانت فاهم، اللي هما داخلين في بعض. اسمعني، يعجبني لو انا روميو من طرف واحد. روميو وجولييت، انس امير، شفاه؟ روميو وجولييت، انس امير، روميو وجولييت، انس امير، روميو وجولييت. Oui ماما، اهلا بيك. Ça va؟ عايشك. مازلت تبتا؟ لا على خاطر بيا كان تشوفها كيفاش الي في حالة مسكينة باش تهبط لتونس، فرحانة على الاخر. اي promis والله promis نكمل اللي عندي ونخلط عليك. باهي ماما قبل ما باهي ماما قبل ما يوفيو les vacances. باهي ايا toute، bye bye. تعرف سي طيب قداش عندي ما ريتكش زاهي هكا؟ زهيت لي في النوال، لخاطر ما كنتش نتصور الامور باش تمشي اكثر من اللي تمنيت. Parfait، يحكي لي اش عملت، اش ثم جديد؟ ساعة نبشرك، انيس ولا تحت جناحي. Parfait، وماشي معايا على طول الخط في الصفقة، اللي نقول عليه يطبقه. وهذه كيفاش عملتها ونسخوها؟ اعطيك بظهره. لا لا انس نسيه هذيك، ولا une persona non grata، غير مرغوب فيه. انتي احكي لي كيفاش عملت؟ الحكاية وما فيها، قلت الحقيقة. جيت الانيس وقلت له راهو بوك سيد احمد ما يزعلك خوك انس على خاطر من مرته الاولى، وحس بالذنب اللي هو طيشهم على طول يديه وما عملش معاهم الباهي، حاب يصلح غلطه، على هذاك بجلو عليك. وهي الحكاية هذه بالحق ثم منها؟ وكي هي بالحق شبيك ما حكيتها ليش؟ ما حكيتها ليش على خاطر ما هيش الحقيقة. انا اش تعرف بياع ولا ليه؟ بياع. ايه، وباش نبيع معناها يلزمني نقنع الحريف، وباش نقنع الحريف يلزم نقنع روحي. وقت اللي نحكي حكاية يلزم نصدقها انا قبل ما يصدقها هو. Voilà. الحاصلة مقواك مقواك مقواك. مرحبا بك فارس. مرحبا بك يا فندم. أنا قاعدة رالي تبارك الله عليك، عندك خبرة كبيرة برشا في مجال العقارات. انا بقالي 5 سنين شغال في مجال العقارات، واشتغلت في اهم واكبر شركات في البلد. برافو، تبارك الله عليك، vraiment. السلام. هكا تدخل علي وانا في entretien؟ حبيت نحضر معاكم، انا حر. فارس، هذايا انس صاحب الشركه. مرحبا استاذ انس. OK. انت تو من المفروض قبلناك في فترة متاع تربص. بجد يا فندم؟ لا، مش بجد يا فندم، انا ما وافقتش، مازلت ما قبلتوش انا في التربص. تربص شنو؟ علاش ما قبلتوش؟ راجل عنده خبره كبيره، en plus il est présentable. ايش يهمني فيه انا؟ تبارك الله اللي باش نخطبه وانا شبيني مش تبارك الله عليا؟ انت صاحب الشركة وهو باش يخدم في الشركه. هاي انا صاحب الشركه، عندي entretien spécial نتاعي انا، خلينا وحدنا. شنو خلينا وحدنا هيك؟ خلينا وحدنا. لا. انا صاحب الشركه، انا صاحب الشركه. باهي سي انس. اسمك ايه؟ انا فارس يا استاذ، انا فارس، انا فارس، اسمي فارس. بص يا فارس، اللي كانت قاعدة هنا اسمها اميره، اسمها ايه؟ اميره. اميره هانم. اميره هانم يا فندم. طيب، لو عايز تتكلم معاها تبقى المسافة بتاع الأمان بينك وبينها ما يقلش عن 5، 7 متر، 8، 10 متر، فاهم؟ ماشي يا فندم، بس ممكن اعرف ليه؟ من غير ليه، زي ما قال عبد الحليم حافظ. وما تجيش بالبدل، أنا ما بحبش البدل، ما تلبسش بدل. بجيب ايه يا فندم؟ خليك كاجوال، ما تجيليش كده مرة تانية، ما تجيش خالص. حاضر يا فندم. ولو عايز تتكلم معاها تكلمني أنا، مفهوم؟ ماشي يا فندم. مفهوم؟ ماشي. هوكم عاد دخلت فيهم غولة وماكلين بعضهم، عرك وعياط وشباط، وأنيس قال لهم أن حب توا التوكيل يتبدل باسمه، وبطبيعة معناتها ولا في صفي، خايف للشركة تطيح بطبيعة الحال، وأنا ماشيين في الممشى هذاك. تعرف شنو أكثر حاجة تعجبني فيك؟ كي تحط حاجة في مخك توصل لها. حتى أنا هذيك هي الحاجة اللي تعجبني في روحي. وانا في الحومة ندور، عملت يساري يمين، معروف نفلي مصمود، العبد لله فقير، حتى جاني تليفون وسألوني وينك، عندك خوك وبرشا فلوس واملك مستنينك، نتقابلوا في الامارات، اجا ونحكي لك، دولارات وعقارات بوك اللي مخليلك. بديت الرحلة نحكي ما احنا، وفات المحنة، من الحيط فرحنا، طلعنا الفوق، من الفقر ارتحنا، والعب يا زاري وغني، توا نصرف متهني، شايخ كل تحت بجني، كور بال money money. والعب يا زاري وغني، توا نصرف متهني، شايخ كل تحت بجني، كور بال money money. بالدولارات عبينا، بالدولارات، بالدولارات، وملاكي في الامارات. بالدولارات عبينا، بالدولارات، بالدولارات، زيد خويا في الامارات. فوق من بوكو مش شوية، وسي طيب مش صافي النية، أميرة اللي تمنع فيا، وأنيس خويا لاهي بيا. تفرجت وتفهم الحكاية، ما زالت 2000 رواية، خليهم للحلقة الجاية، ركز وخليك حذايا. بالدولارات عبينا، بالدولارات، بالدولارات، وملاكي في الامارات. بالدولارات عبينا، بالدولارات، بالدولارات، زيد خويا في الامارات.